اذا ما عجبك ترجع لك فلوسك وخلها عندك. ايش بعد تبي غير كذا؟ الله يديكم العافية. عطنا القصة. القصة والله شفت انا مرة انا ورايح انا وعطا الله اللي الدمام يا اخي. ايه انت شفت انت معي؟ رحت انا وياه الدمام والله ماشيين بالخط سيده والله على سيارتك ولا سيارته؟ والله لا والله على سيارته. سيارته هو؟ حقتي انا يا اخي. ايه والله جت وقت الاذان العصر. في عدامه يا اخي رملة كذا كنا نبي نصلي فيها. ميت جاته كذا يا اخي، وقفت كذا صليت، جيت ادق السيارة حركت كذا، قلت هذا والله مكان والله ما طالع علي. اخذت تقريبا يا اخي 500 متر كذا والله، حفرنا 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 حفرنا، جيت منا جيت منا، الخط جات وناس ما في. مش عطا الله ناس ما قد بتوقف يشتغل. ما في. عطا الله ما والله قد ناس يشتغل. بتوقف ما فيها. عطا الله ما قد يشتغل. والله عطا الله والله تعب. والله تعب علي، والله جات وكان عليه حمى يا اخي. والله حفر معاي حفر معاي والله تالي تعب، والله سدح المرتبة وزاته قال والله انا مسنقر اليوم والله ما قاعد اسوي. والله شوف والله انا مشيت على الخط، كنت ما زالت بروح للخط على الطريق. والله ما ناس توقف والله للمغرب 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 مغرب. اي والله. ثاني واحد ذاته على جيب اللي هو جكسار هذا. إيه. الجكسار الجديد. والله يا رجال ما شاء الله تبارك الله. الله طيب. يخليه الله يخليه الله يحفظه خليه لعياله. طلعكم. والله ذاته ركبت معاه وطلعني بالشركة. ايه والله طلعنا رحنا للبقاله ما لقي ما حبل ما في. رحنا للبقاله وسحبنا وجبنا حبل وسحبنا الموتر والحمد لله. سحبت تغرستنا يا اخي تقريبا اخذنا 3 ساعات اها احفر يا اخي احفر يا عطا الله والله احفر يا عطا الله عليك الله احفر عليك الله احفر والله يا عطا الله والله راح فيها يا اخي والله يا عطا الله والله خفت عليه صراحة والله صراحة والله خفت عليه عطا الله والله جاته وراح فيها يا اخي ما شاء تعب الله. والله. عطا الله. الله يعطيك اي والله الحمد جاته لله. مشينا عليك الله دخلنا الدمام ونوديه المستشفى. قال يا اخي انت ليش هذا كم يوم انت تعبان يا أخي؟ قال من امس. قال انت والله ما حالتك هذه والله من هذه تقريبا اسبوع يا اخي. انه والله هذا حصل الحاصل يا اخي بالرمله يا اخي والله حفر لين راح فيها يا اخي. الاحمر الحمد لله عطوه مغذيات وعطوه العلاجات وعطوه والحمد لله سلم وكملنا رحلتنا والحمد لله هذا اللي حصل. تقريبا اخذنا 3 ساعات وإننا نحفر. انت ايش بك استرسل اللهجة؟ ها والله يا في ساقه يا ابو عباس. مسكت يمين. عليك الله فيه. ان شاء الله. دقيقة يا اخي بسم الله الله يخليني كان خليته يا اخي. ابو عباس. انتم جيعانين ولا؟ والله يا ابو عباس ودنا صراحة. ابو عباس.